تونس هكا. علاش معناها تم الاعتداء هكا بالطريقه هذيا معناها علاش وصلنا لهكا معناها ولينا نعيش في تونس؟ ليه معناها علاش ولينا هكا باغتيالات وعلاش؟ لا الاغتيال هو اخطر حاجه صارت لنا بالنسبه لنا، جريمه في حق تونس وجريمه في حق الثوره، و اخطر حاجه صارت لنا بعد الثوره. ممنوع عليك الشعب تدافع عليهم يا جماعه هذوما، ممنوع باش تدافع عليهم، يمنع عليك الشعب التونسي باش تدافع يا جماعه. عمري ولا دفعت عليهم، ما تغلطش، كذب هذاك، حملات تاع مغرضه، عمري ولا دفعت. دافع عليهم يا سيدي. لا ما دفعتش، ما دفعتش، مش صحيح، اعطيني وقتاش دفعت، حملات هذيك.